طبعا يا اخوان، هذا النعام الضخم في اوائل القرن الماضي كان يعيش في الاردن، لكن مع ازدياد السكان اصبح في صيادين بعدد كثير، وصيادين راحوا صادوه وادوا الى انقراضه. محميه الشومري قريب من الازرق ربوا هذا الطير مره ثانيه وعادوا اطلاقه في محميه معينه. هذا الطير سبحان الله هو طير ضخم، ولو انتبهنا على رجليه بيشبهوا رجلين الديناصورات، له 3 أصابع ورجلين سبحان الله كأنه ديناصور. طير جميل، واحنا حبينا نوثق هذا الشيء في حديقة الأردن للحيوان.